تعتبر حضارة المايا من أبرز الحضارات الإنسانية، وقد نشأت في العام 2600 قبل الميلاد. وعاشت حضارة المايا في أمريكا الوسطى وشبه جزيرة يوكاتان منذ 1800 سنة قبل الميلاد، وازدهرت في المنطقة لآلاف السنين. سكن المايا في جزء كبير من منطقة وسط أمريكا، والتي تعرف حالياً بغواتيمالا وبليز وهندوراس والسلفادور، وفي نطاق 5 ولايات في المكسيك هي كامبيتشي وتشياباس وكينتانا رو وياباسكو ويوكاتان. تعد حضارة المايا القديمة أحد أهم ثقافات أمريكا الوسطى في زمن ما قبل كولومبوس، لأن لها إرث علمي وفلكي مشهود ومهم على مستوى العالم. كما عرفت التقويم في العام 613 والسنة المايوية 18 شهر، كل شهر منها 20 يوم، وكان يضاف للسنة 5 أيام يمارس فيها الطقوس الدينية. وعرفوا الحساب وكان متطوراً، فالوحدة عندهم بنقطة والعشرون بهلال، وكانوا يتخذون أشكال الإنسان والحيوان كوحدات عددية. وحضارة المايا كانت على علم بالرقم 0 في الوقت الذي كانت تفتقر إلى ذلك الحضارات الأخرى، إضافة إلى معرفتهم بالعمليات الحسابية كالضرب والقسمة وكذلك الجمع. وتعتبر حضارة المايا من الحضارات القوية التي كان لها قدر من السيطرة في العالم القديم، فقد دامت هذه الحضارة مدة 3000 سنة تقريباً، وقد تركت للبشرية العديد من الشواهد التي بقيت حتى يومنا هذا، كالهرم المدرج وكذلك أطلال تولوم. وأسهمت حضاراتهم بالكثير من الميزات للحضارات الأخرى في وسط أمريكا بسبب التفاعل الكبير ونشر الثقافة التي اتسمت بها المنطقة. تأتي تسمية المايا من مدينة مايابان القديمة في يوكاتان، وهي آخر عاصمة لمملكة المايا في فترة ما بعد الكلاسيكية ما بين 900 سنة ميلادية وحتى الغزو الأسباني في أوائل القرن السادس عشر. ويشير شعب المايا إلى أنفسهم من خلال الروابط العرقية واللغوية، مثل شعب الكيش في الجنوب أو شعب اليوكاتيك في الشمال، على الرغم من وجود العديد من الشعوب الأخرى. أثارت حضارة المايا الغامضة اهتمام العالم منذ إعادة اكتشافها في أربعينيات القرن التاسع عشر على يد جون لويد ستيفنز وفريدريك كاثرود. ولكن في الواقع فإن الكثير مما يتعلق بتلك الثقافة ليس بهذا الغموض عند فهمه. وعلى عكس المعتقد العام، لم تنقرض حضارة المايا بالكامل، إذ لا يزال أحفاد الأشخاص الذين بنوا مدنها العظيمة موجودين على نفس الأراضي التي كان أسلافهم يعيشون فيها، وهم ما زالوا يواصلون ممارساتهم القديمة، أحياناً في شكلها المعدل التي تعرف عليها أسلافهم منذ 1000 عام.
تأسست المايا في البداية خلال الفترة التي تسمى ما قبل الكلاسيكية، من حوالي العام 2000 قبل الميلاد إلى 250 ميلادية، وفقاً للتسلسل الزمني لوسط أمريكا. ووصل العديد من مدن المايا إلى أعلى مستوى لها من التطور خلال الفترة الكلاسيكية، تقريباً في الفترة من 250 ميلادية وحتى 900 ميلادية، وبلغت أوجها في العام 700 قبل الميلاد، واستمرت خلال ما بعد الكلاسيكية وحتى وصول الغزو الأسباني إلى الأمريكتين. وكان لديهم حضارة يقدر تاريخها بحوالي 3000 سنة. وخلال ذلك الوقت الطويل كانوا يتحدثون في تلك الأراضي مئات اللهجات التي ولد منها اليوم حوالي 44 لغة مايوية مختلفة، وقد عرفت بالحضارة الوحيدة في تطور اللغة الكتابية في الأمريكتين في زمن ما قبل كولومبوس، فضلاً عن الفن والهندسة المعمارية وأنظمة الرياضيات والفلك. وينقسم تاريخ حضارة المايا القديمة إلى 3 فترات رئيسية، وهي مرحلة ما قبل الكلاسيكية، والمرحلة الكلاسيكية، وما بعد الكلاسيكية. وقد سبقت تلك الفترات الثلاث ما يسمى بالعصر القديم، والذي شهد أول المستوطنات والتطور المبكر في مجال الزراعة. ولم يختفي شعب المايا نهائياً، لا في وقت تراجع الفترة الكلاسيكية ولا مع وصول الغزو الأسباني واستعمارهم للأمريكتين، حيث يشكل أبناء شعب المايا في الوقت الحالي الأكثرية لسكان جميع مناطق المايا، وقد حافظوا على التقاليد المميزة والمعتقدات التي هي نتيجة لاندماج الأفكار والثقافات لفترتي ما قبل كولومبوس وما بعد الغزو. وفي الوقت الحالي ملايين الناس يتحدثون لغات المايا المختلفة. اكتشف علماء الآثار حمام بخار قديم استخدم في حضارة المايا، على الأرجح للقيام بالطقوس الدينية وربما من أجل الاسترخاء، قبل أكثر من 2500 عام. وكان حمام البخار الذي اكتشف في مدينة ناكوم القديمة في حضارة المايا والتي تعرف الآن بغواتيمالا يحتوي على أوعية خزفية وأدوات زجاجية. أما بالنسبة للقطع الأثرية فكانت تستخدم في عمليات الطقوس. وكلاً من شعب المايا القديم والحديث يربطان حمامات البخار بالنشاط الطقوسي. على سبيل المثال، من المحتمل أن النخبة القديمة بما في ذلك الكهنة استخدمت الحمامات ليس فقط لغسل أجسادهم ولكن أيضاً لتطهير أرواحهم. وعن كيف علم العلماء أنه حمام وليس مقبرة، يصف أحد العلماء قائلاً: بدأ حمام البخار بالتأكيد على شكل كهف عندما اكتشفه علماء الآثار لأول مرة. أولاً وجد الفريق نفقاً مائلاً إلى الأسفل منحوتاً في الصخر، لكن هذا النفق في الواقع صمم لتدفق الماء الزائد في حمام البخار. وأشار علماء الآثار إلى أنه تم تشييد الحمام بطريقة تسهل الدخول إليه، فعلى جانبي النفق سلالم تؤدي إلى غرفة البخار، تلك التي تحتوي على مقاعد من الصخور حيث يمكن أن يجلس الحراس، وعلى الجانب الآخر من المدخل يوجد موقد بيضاوي الشكل حيث من المرجح وضع حجارة كبيرة ثم تسخينها ثم رشها بالماء لإنتاج البخار.
رغم تشابه الحضارات في عناصر محددة، منها الاهتمام بالموارد الاقتصادية والنظم السياسية ومجالات العلوم والفنون والتقاليد الخلقية، إلا أنها قد تختلف عن بعضها البعض في التضحيات، حيث عرف عن حضارة المايا القديمة ممارساتها للتضحيات البشرية لإرضاء الآلهة. وكانت آخر الدراسات التي أثارت كثيراً من الجدل هي التضحيات البشرية بلاعبي الكرة. وألقت الدراسة الضوء على صورة حاشدة بالملوك وهم ينتقلون إلى ملعب كرة ليشاهدوا لعب الكرة المطاطية التي ترمز إلى الخير مقابل الشر، ودائماً يحيط باللعبة الكثير من الألغاز. على سبيل المثال، هل تمت التضحية بالفائزين في نهاية اللعبة؟ ومن جهته قال كريستوف هيلمكي، أستاذ مشارك في معهد الدراسات الثقافية والإقليمية في جامعة كوبنهاجن، أنه على الأرجح لم تتم التضحية باللاعبين. وجمع علماء الآثار معلومات حول لعبة الكرة من مصادر مختلفة، من خلال التنقيب عن الملاعب التاريخية والبحث عن وثائق من الفترة الاستعمارية أو من الأيقونات الأصلية، أي الصور الرمزية الأصلية والتي تصور اللعبة ولاعبيها. وأوضح هيلمكي أن المصادر المختلفة تظهر أن لعبة الكرة كانت منتشرة وذات أهمية بالغة في الأمريكتين ما قبل كولومبوس، ومورست هذه اللعبة في أقصى الشمال الغربي من أمريكا الجنوبية وفي أريزونا ونيو مكسيكو، كما لعبت الكرة في جميع أنحاء المكسيك وأمريكا الوسطى ومنطقة البحر الكاريبي وفي شمال أمريكا الجنوبية وفي كولومبيا. وأشار هيلمكي إلى أنهم مارسوا الرياضة في ملعب أي على شكل بالإنجليزية، وكان ممشى الملعب من الطوب أو من الجبس المصقول الناعم المصنوع من الحجر الجيري، وبعبارة أخرى سيكون مؤلماً إذا وقعت عليه. واستناداً إلى الكتابات عن اللعبة منذ أوائل سبعينيات القرن السادس عشر، تبين أن الأزتك حاولوا إبقاء الكرة في حركة ثابتة، وكان هناك فريقان يتنافسان ضد بعضهما البعض، وكان اللاعبون يضربون الكرة بأجسادهم وليس بأيديهم أو أقدامهم، وهذا ما توضحه الأعمال الفنية المعروضة بمتحف المتروبوليتان للفنون في مدينة نيويورك. ولكن في مناطق أخرى استخدم اللاعبون المجاديف الخشبية لضرب الكرة. وقال هيلمكي أن الفريق يمكن أن يكسب نقاطاً إذا دفعت الكرة إلى منطقة النهاية، أو إذا ارتكب الفريق الخصم خطأ من خلال لمس زميله في الفريق الآخر، مشيرا إلى أن الملوك لعبوا في بعض الأحيان وفقد بعض الأشخاص مبالغ كبيرة لأنهم وضعوا رهانات كبيرة على الفريق الفائز. يتكون شعب المايا من مزارعين وتجار وقساوسة ونبلاء، إضافة إلى العبيد، وقد كانت السلطة الدينية والسياسية تحكم وتدير شؤون هذا المجتمع. كان ملوك المايا يطلق عليهم لقب كولاهو، ومعناها الحاكم الأكبر والمقدس، لأن الملك كانت له السلطة السياسية والدينية أيضاً. والملوك يحكمون من خلال مجلس حكم وراثي، لكن سلطاتهم تهاوت بعد ظهور المؤسسة الدينية، والتي كانت للكهنة فيها سلطة كبيرة، ويتولى حكم كل مدينة ملك يعتبر هو الكاهن، وكان الصفوة من الأغنياء مرفهين، أما عامة الشعب فهم فقراء مدقعين. وكان النبلاء يعيشون في بيوت بنيت من الحجارة المنحوتة،
وجدرانها قصية عليها رسوم، وكان الموتى من النبلاء يدفنون في قبو حجري ومعهم مقتنيات من الفخار والأحجار الكريمة، وأحياناً كان يوضع معهم أضاحي بشرية لخدمتهم بعد الموت. وكان الرجال والأطفال الكبار يعملون بالفلاحة والصيد ويؤدون ثلثي خراجهم للطبقة الحاكمة ويسخرون في العمل، وكانت النسوة يعملن بالحياكة وكن يلبسن ملابس مطرزة كالجيبات والبلوزات، وكن يمشطن ويطيلن شعورهن، ويتزين الرجال والنساء بالوشم المتقن. كانت تجارة العبيد سائدة، حيث يبيعون الأسرى والمجرمين كعبيد، ولا سيما وأن الفقراء كانوا يبيعون أنفسهم في أسواق النخاسة، وكانوا إما يعملون في الأعمال الشاقة أو يذبحون كأضاحي تدفن مع ساداتهم ليخدموهم بعد الموت. مجتمعات المايا كانت تعيش في مستوطنات عشائرية لها رؤساء، وكانوا حكاماً بالوراثة أيضاً، ويحكمون من خلال مهاراتهم السياسية وقدراتهم الروحانية. حيث كان يعتقد أن لهم القدرة على الاتصال بالقوى الطبيعية الخارقة، وكانوا بين عشائرهم يمثلون الطبقة الراقية، ويوجد مجلس عام لهذه العشائر يضم حكمائهم ورؤسائهم العشائرية ليديروا أمورهم السياسية والدينية. ازدهرت حضارة المايا منذ أكثر من 1000 عام، لكن التكنولوجيا الحديثة تكشف الآن فقط عن أسرار هذه الثقافة المكسيكية وأمريكا الجنوبية القديمة، حيث يكتشف الباحثون طرقاً جديدة للتعرف على الآثار القديمة واستكشافها. في العام 2018 أعلن علماء الآثار في غواتيمالا عن اكتشاف الآلاف من هياكل المايا غير المعروفة والمخفية في مواقع عادية تحت مساحات خضراء كبيرة في الغابات. لكن لم يكن الأمر كذلك، حيث عثر عليها من مدينة إنديانا جونز، وتم التعرف على الآثار القديمة عن بعد، وذلك بفضل طائرات من المركز الوطني لرسم الخرائط بالليزر المحمولة جواً، والتي كانت مزودة بأدوات رسم للخرائط ذات التقنية العالية للكشف عن الضوء والنطاقات. وباستخدام نبضات الليزر المرتبطة بنظام يقوم بإجراء قراءات طبوغرافية، ويقوم بإنشاء خرائط ثلاثية الأبعاد لسطح الأرض في لحظة ما، حيث يمكن مسح منطقة جغرافية واسعة قد تستغرق سنوات حتى يتم تخطيطها سيراً على الأقدام. أظهر مشروع رسم الخرائط مدى ضخامة المدينة، حيث كشف عن الجسور وغيرها من الهياكل، تلك التي كانت مخبأة في السابق تحت الغابات. وكانت كاراكول مستوطنة كبيرة ومستمرة أظهرت أن المايا
قد غيروا منظرهم بشكل كبير. اكتشف العلماء أكبر وأقدم هيكل في حضارة المايا بالمكسيك، عبر عن ثقافة قديمة ازدهرت بدون حكومة مركزية وبدون طبقات للنخب. ويبلغ قياس الموقع المقدس 1413 متراً من الشمال إلى الجنوب، و399 متراً من الشرق إلى الغرب. ولم يعثر علماء الآثار على دليل واحد على وجود أي نخب اجتماعية أو حكومة مركزية تتحكم في مشروع البناء. وقام فريق البحث باستخدام الكربون المشع لمعرفة تاريخ الموقع، حيث إنه يعود إلى حوالي 750 عاماً قبل الميلاد. واكتشفوا أن الناس في هذه المنطقة استخدموا السيراميك بحلول العام 1200 قبل الميلاد، وهو ما يقرب من قرنين من استخدام السيراميك في المواقع المقارنة الأخرى. لشعب المايا شواهد كثيرة وعظيمة تدل على تطورهم في مجال العمارة، فقد تميز شعب المايا ببناء المسلات والأهرامات الضخمة. ومن أهم المواقع الأثرية التي بقيت شاهدة على حضارة المايا كوبان في هنداروس، وتيكال في غواتيمالا، وتازامول في السلفادور. وأما أهم المعابد الباقية والشاهدة على حضارة المايا فمنها معبد كوكولكان، وهو المعبد الذي يوجد على كل جانب من جوانبه 91 درجة تصل إلى أعلى الهرم. ومجموع قاعدة هذا الهرم مع الدرجات الأربعة 365 درجة، وهذا عدد يتطابق تماماً مع عدد الأيام في السنة. وتعتبر مدينة بالكيني في المكسيك هي قمة إبداع شعوب المايا في مجال العمارة. تطل أهرامات المايا من فوق الغابات المحيطة بها، وكانت تستخدم للعبادة وتقديم القرابين ولدفن الحكام وأزواجهم وضحايا القرابين والكنوز الثمينة. وبنيت معابد المايا من الحجارة، وكان شكلها قريباً للأهرامات، وتعلوها منصات لبناء الهياكل من الخشب والقش. وقد كانت أهم الاحتفالات والتضحيات تقام في المعابد، وكان بناؤها يراعي حركة كوكب الزهرة أو الشمس أو القمر. كان المايا يعتقدون بالطبيعة الدورية للحياة، أي لم يولد أي شيء على الإطلاق ولم يمت أي شيء قط. وقد ألهم هذا الاعتقاد وجهة نظرهم عن الآلهة والكون، فكانوا يعتقدون أن تحت الأرض يوجد العالم المظلم المعروف بالشيبالا، ويترجم إلى مكان الخوف، حيث نمت شجرة الحياة العظيمة تلك التي شقت الأرض وشهقت إلى السماء عبر 13 مستوى للوصول إلى جنة تام وان شان
أي السماء الضبابية، موطن الأزهار الجميلة. ومع ذلك في اعتقاد المايا فإن المرء لا يموت ويذهب إلى الجنة أو الجحيم، بل يذهب في رحلة نحو التامونشان أي السماء الضبابية. وتبدأ هذه الرحلة في العالم السفلي المظلم المعروف بالشيبالا، ويترجم إلى مكان الخوف، حيث سكانه الأصليون الذين يعيشون هناك أكثر ميلاً لخداع الأرواح وتدميرها عن مساعدتها. وإذا كان بإمكان المرء الانتقال عبر الشيبالا أو مكان الخوف، فيمكن له إيجاد الطريق للصعود عبر المستويات 9 للعالم السفلي والمستويات 13 للعالم الأعلى وصولاً إلى النعيم. وكانت الطرق الوحيدة التي يمكن للروح من خلالها تجاوز الشيبالا أو مكان الخوف والسفر على الفور إلى التامونشان أي السماء الضبابية هي الموت أثناء الولادة، أو كقربان، أو في الحرب، أو في ملعب الكرة، أو عن طريق الانتحار. إذ كان لدى المايا آلهة للانتحار خاصة تسمى إيزتاب، صورت كجثة امرأة متعفنة معلقة بحبل في السماء. وبمجرد وصول المرء إلى التامونشان أي السماء الضبابية سيلقى هنالك السعادة الأبدية، ولكن يجب ملاحظة أن هذه الجنة لم يعتقد أنها موجودة في السماء ولكن على الأرض. وبعد الصعود عبر المستويات 13 لن يعيش المرء في الهواء، بل على جبل روحاني على هذا الكوكب أيضاً. بسبب هذه الرؤية الدورية لم يعتقد المايا أن هناك أي خطأ في التضحية البشرية، حيث كانت التضحية بالبشر ممارسة شائعة في شعوب أمريكا الوسطى. ولشعب المايا على اختلاف طبقاته طقوس دينية تتمثل في تقديم القرابين للآلهة، وكان يجب أن تكون تلك القرابين بشرية من الشباب أو الأطفال. ولمعرفة مصدر التضحية البشرية يجب فهم سبب خلق الإنسان في الكتاب المقدس للمايا، حيث يروي كيف أن الآلهة الأصلية اتفقت على خلق العالم ليصبح مسكناً للإنسان، وبالتالي تكون مهمة هذا الإنسان عبادة هذه الآلهة وتغذيتها. وبما أن الإنسان يأكل الذرة وهي المادة الغذائية، فإن الآلهة أيضاً ككائنات خارقة تغذي الكون بالطاقة الموجودة في دم وقلب الضحية. ورجح بعض الباحثين أن التضحية البشرية في أمريكا الوسطى كانت بسبب حاجة شعوب هذه المنطقة إلى البروتين، لكن تجدر الإشارة إلى أنه ورغم ممارسة أكل لحوم البشر فهي لم تمتد إلى جميع السكان، واستبعدت طقوس أكل لحوم البشر من الطبقات الدنيا من المجتمع. هؤلاء الأشخاص الذين قدموا للآلهة لم يموتوا، بل انتقلوا ببساطة لحياة أخرى أثر
وأثر هذا الاعتقاد على كل جانب من جوانب حضارة المايا، وجرى تنفيذ الطقوس المقدسة بانتظام في الكهوف تلك التي تستدعي الظلام، وعلى التلال أو المعابد العالية. الفترة التي ازدهرت فيها حضارة المايا هي فترة توسع زراعي وزيادة في عدد السكان نتيجة للمناخ الجيد والرطب. وقد تحدث أحد الباحثين في حضارة المايا أن ملوك حضارة المايا كانوا يرجعون الفضل لأنفسهم في الرخاء، وكذلك هطول الأمطار. وكان انهيار حكم هؤلاء الملوك بسبب حلول الجفاف لفترات ممتدة طويلة أجبر على أثرها شعب المايا على النزوح هروباً من الجفاف والحروب. ازدهرت إمبراطورية المايا الشاسعة في جميع أنحاء أمريكا الوسطى، حيث ظهرت أول المدن الكبرى بين 750 و500 قبل الميلاد. ولكن ابتداء من الأراضي المنخفضة الجنوبية في غواتيمالا وبليز وهندوراس في القرن الثامن الميلادي هجر الناس مدن المايا الرئيسية في جميع أنحاء المنطقة. وأظهرت دراسة حديثة أن أكثر من 61 ألف بنية قديمة كانت موجودة في حضارة المايا، سواء كانت أهرامات كبيرة أو منازل منفردة. وأكدت الدراسات أن هذه الآثار كانت مغمورة تحت الغابات الكثيفة في غواتيمالا، وكشفت الأدلة عن ممارسة الزراعة القديمة ووجود بنية تحتية سياسية واقتصادية. كان لشعوب المايا أكثر من لغة يتحدثون بها، وقد بلغ عددها 36 لغة. وتعترف غواتيمالا بما لا يقل عن 20 لغة من لغات المايا داخل حدودها، بينما تعترف المكسيك ب10 لغات من لغات المايا في المنطقة الجنوبية الشرقية منها. وتقدر أعداد المتحدثين الأصليين بلغات المايا ب6 ملايين، ويتواجدون في بليز وغواتيمالا وهندوراس والسلفادور والمكسيك والولايات المتحدة. وتفتقر معظم لغات المايا إلى الأصوات بي ودي وجي وزد. وتضم لغات المايا عائلات من اللغات الأصلية المحكية في جنوب المكسيك وغواتيمالا وبليز، وكانت هذه اللغات المستخدمة في السابق في غرب هندوراس وغرب السلفادور. وعرفت حضارة المايا الكتابة الرمزية الهيروغليفية، ولشعوب المايا كتابات أسطورية كثيرة ومتنوعة. هذه الكتابات تشكل جزءاً أساسياً من ثقافتهم. ومن الكتابات كتاب بوبول فو، وهو كتاب المايا المقدس، وفيه ذكرت بدايات الكون، وكان محور هذا الكتاب هو شعب كويتشي، إلا أن الكثير من مخطوطات حضارة المايا قد ضاع بسبب قيام الغزاة الأسبان بإحراقها. كان المايا يؤمنون بتعدد الآلهة، وعبدوا أكثر من 160 إلهاً. وكانت الآلهة عند المايا شبيهة بالبشر، أي تولد وتكبر وتموت، وتقوم بأنشطة بشرية مثل الزراعة والحصاد والقتال
وتشكيل التحالفات. وحسب اعتقاد ديانة المايا، فإن أرواح أتباعها والملوك تنتقل للعالم السفلي لقضاء حياة ما بعد الموت، وتستطيع فقط أرواح الذين ماتوا أثناء الولادة أو تمت التضحية بهم كقرابين الهرب من العالم السفلي المليء بالآلهة الشريرة. وكان للدين دورا كبيرا على معظم جوانب الحياة اليومية للمايا. كان لكل يوم في السنة أهمية دينية خاصة، وتكمن أهميتها في الزراعة والاحتفالات العامة وفي الفن والثقافة. وكانت أهميتها كبيرة جدا للسيطرة على السياسة. ويؤمن شعب المايا بأن الكون مكون من 3 طبقات كبيرة، وهي الأرض وما تحتها من العالم السفلي وأعلاها من السماوات. ويتم الوصول إلى عالم المايا السفلي من خلال الكهوف والأنفاق العميقة. وقد كان يعتقد أنه يسيطر عليها آلهة المايا المعمرة كآلهة الموت والتعفن. بعد وقت قصير من البعثات الاستكشافية الأولى للمنطقة، بدأ الأسبان بعدة محاولات لإخضاع المايا الذين كانوا يعادون التاج الأسباني. ولكن الأسبان استطاعوا إقامة المستعمرات في أراضي شبه جزيرة يوكاتان ومرتفعات غواتيمالا. وترتب على هذه الحملة التي تسمى الغزو الأسباني ليوكاتان أن تكونت عمليات مطولة وخطرة من المايا على الغزاة منذ البداية، حيث استغرقت نحو 170 عاماً، واستعمل فيها عشرات الآلاف من المساعدين الهنود قبل سيطرة إسبانيا الموضوعية على جميع أراضي المايا. محى الغزو الأسباني عدد كبير من السمات المميزة لحضارة المايا، ومع ذلك بقي العديد من قرى المايا بعيدة عن السلطة الاستعمارية الإسبانية، وتمكن عدد كبير منهم من إدارة شؤونهم الخاصة وحافظت مجتمعات وأسر المايا على تقاليد حياتهم اليومية. لطالما كان أحد أكثر الألغاز إثارة للاهتمام في التاريخ القديم هو لماذا انهارت حضارة المايا فجأة؟ وهي حضارة معقدة بشكل ملحوظ تألفت من أكثر من 19 مليون شخص في وقت ما خلال القرنين الثامن أو التاسع. وفقا لدراسات عديدة، انهارت حضارة المايا بين سنتي 800 و1000 بعد الميلاد، وتم طرح العشرات من النظريات لشرح ما حدث. لم تكن الحروب أو المجاعات هي السبب الوحيد في اندثار حضارة المايا، بل أن تبدل المناخ كان عاملاً مهماً في ذلك، حيث تغير المناخ من مناخ رطب لفترات طويلة إلى مناخ جاف. وهذا التغير كان نتيجة تغير طبيعي كبير، وليس كما في عصرنا الحالي بسبب تأثير الإنسان على البيئة المحيطة. وتوصل مجموعة من خبراء علم الآثار من خلال دراسة جديدة إلى أن حضارة المايا قضي عليها بالفعل بسبب انفجار بركاني مروع. وأعلن علماء الآثار أن شعب المايا أبيد بالكامل عندما اندلع بركان إيلوبانجو عام 431 بعد الميلاد، قبل 1590 عاماً. ومن المعروف الآن أن هذا الثوران البركاني دمر كل شيء في دائرة نصف قطرها 25 ميل،
ما يساوي 40 كيلومتر مربع. وفي العصر الحديث لا يزال شعب المايا يزرعون نفس الأراضي ويسافرون في نفس الأنهار كما فعل أسلافهم في الشمال من ولاية يوكاتان.